الان وكان اشد منه قبل الثوره حتما، يعني ما يصحش يعني لازم نكون دقيقين في توصيفنا الحاله. طبعا مساله التعبير على انقسام المجتمع وان المصريين منقسمين هذا ليس صحيح الحقيقه. في انقسام في النخب السياسيه، النخب السياسيه احداثوا حاله من حالات الاستقطاب فيما يسمى من ناحيه احزاب المدنيه او سموا انفسهم احزاب مدنيه، وفي الطرف الاخر ما يسمى بالاحزاب الاسلاميه، واللي احنا في حزب مصر القويه رفضنا هذا الاستقطاب وقلنا لنا مربعنا الخاص الذي ليس ضد ولا مع هذا الطرف ولا ضد ولا مع هذا الطرف. حضرتك شايف ان النخب السياسيه هي انعكاس او هي اللي ساهمت في هذا الانعكاس الذي يحدث في الشارع المصري، رغم ان في بعض الاحيان لما بنقابل الناس بحس ان هو ضاق صدرهم، ان هم لا هم فرق لهم جبهه انقاذ ولا احزاب بالزبط ولا بالزبط. اي شيء، هو مش عارف ايه اللي جاي بكره، هو منتظر القادم ومش عارف شكله ايه. لا، ما هو ده جزء من الاشكاليه الحقيقه. الكلام على ان الناس بالفعل ملت هذه المسائل كلها لطبيعي، لان الناس بتبحث عن حريتها، بتبحث عن لقمه عيشها، بيبحث عن حد يساعده على ان يجد فرصه عمل، علاج صحي، تعليم. هو ده بنسان، وده طبيعي ان الثوره قايمه من اجل تحقيق حاجات الناس، حاجات الناس من حريه ومن كرامه ومن عداله اجتماعيه. لكن الحقيقه الاداء بتاع السلطه انا بصفه الحقيقه وهظل اصفه الى ان يصلح نفسه. اداء السلطه فيه ضعف وفي عدم وضوح، لان محتاجين السلطه بكل مستوياتها من اول رئيس الدوله انتهاء باي وزير او وكيل وزاره ان يكون شفافا وصريحا وواضحا مع من يتعامل معهم من الشعب. الشفافيه والوضوح. حتى يستطيع الناس تفهم، وحتما الشعب المصري يفهم جيدا انه الثوره ما قامتش عشان تحل له كل مشاكله الاجتماعيه والسياسيه واكل العيش ومشاكل الفلاح والعمال والسماد وثمن القمح والرغيف العيش والسولار. الثوره ما قامتش عشان تحل ده، ولا السلطه المنتخبه في يوم وليله. بس يحتاج الناس حد يكلمه صريح يقول لهم ده هنحله في فتره كذا، وده هياخد كذا، وده غير قادرين على حله عشان اسباب كذا وكذا. هذا التفاعل للاسف غايب بين السلطه وبين الشعب. دعينا من ايه سبب الاجابه دي يا دكتور؟ انا قلت ان سببها ان السلطه لا تخاطب الشعب ولا تمارس معه الشفافيه والوضوح، والاداره بتاع السلطه حتى الان تدار بالغموض، يعني بتدار بشكل فيه غموض. الامر الثاني واللي احنا اكدنا عليه بناكد عليه في حزب مصر القويه ان السلطه محتاجه ان تتواصل بجد وبصدق ودون اي قدر من الالتواء مع الرموز الوطنيه على المستوى السياسي والمستوى الاجتماعي والمستوى الفكري. تتواصل معهم مش عشان تقول لهم خطب عامه تنفع تتقال دلوقتي وينفع كانت تتقال من 10 سنين وينفع تتقال بعد 10 سنين. تتواصل معهم لإطلاعهم على حقائق الامور وعلى ما يحدث في الوطن وعلى ما يتم من مؤامرات على السلطه. في مؤامرات بتحدث على السلطه بهدف او على الثوره بمعنى ادق تستهدف تعويق السلطه عن اداء دورها، بس ده يحتاج يتشرح للناس ويتقال للناس عشان الناس تقف معاه، تقف مع الدوله. طيب خليني اقول لحضرتك ان